طيبة، العالم تفرح، ضاجت من الهم والغم والانفجارات. والله العالم تريد تفرح، عوائل يعني تريد تطلع تنفع على نفسها. من الكاظمية اجينا اليوم للزوراء انا وعائلتي نغير شوية جو، على مود شوية نونس الاطفال، على مود الاجواء العراق شايفه يعني الوضعية ابد مو حلوة، فجينا نغير جو انا وعائلتي هنا.